tout le monde, مساء الخير عليكم، مرحبا بكم، soyez les bienvenus، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم نروحوا نديروا كعكعة الكاوكاو كيما يقولوا تشارك، احنا نعيطولو تشارك العريان، مي ما يكونش محشي، يكون ديريكتومون. يعني هذه الوصفه تجي بزاف سهله وبنينه وينحي بزاف ثانيك. سي ان تري بون غاتو، يعني يجي للمناسبات، حنا نديروه بزاف. نروح نوري لكم الطريقه ديالي، طريقه التحضير، فوالا ما نعطلش عليكم بزاف. يعني شفتوا دوكا راني قطعت وحده في الديبي باش تشوفوا كيفاش عامل. هيا نروحوا دوكا طريقه التحضير. هنا عندي زيت تاع السيترون، القشور تاع الليمون، لازم يكون قشور تاع ليمون، ولا ما عندكمش معليش سي با غاف، مي بريفيرونس يكون. ابري واش نديرو؟ نشدو 250 غرام مارغرين ولا سمن، واش عندكم في الدار. انايا درت لا مارغرين 250 غرام، عندي بواطه تاع 500 درت 250. ابري نحط لكم في صندوق الوصف لي ميزور تاع 500 غرام باش اللي يحب يدير اون غروند كونتيتي. داكور، فوالا نروحو نديرو لا مارغرين ديالنا. انايا على بالي باسكو هاد لا مارغرين عندها دي ميزور، على بالي اشحال 250 غرام، سي بور سا درت ديريكت. ونضيف لافاني، لافاني ندير مغرفه صغيره تاع لافاني، ولا عندكم لافاني ليكيد ديروا في ليكيد كيما حبيتو، واش عندكم في الدار. الفرينه نديرو 500 غرام تاع فرينه. انا على بالي طالمون موالفه ندير دي غاتو، على بالي ابوبري اشحال 500 غرام. هذه الفرينه موالفه انايا نديرها، تجيني تري بيان، ما عنديش مشكل معها. ولا نتوما ما عندكم مشكل مع هذه الفرينه؟ باسكو كاينين اللي قالوا لي ماشي مليحه، انايا ما يعني ما رانيش ندير بوبليسيتي، راني برك نوري لكم الفرينه اللي درتها باش يجيكم الغاتو ديالكم كيما تاعي سيتو. ما رانيش ما كانش يعني فايده والو. دونك ابري نضيف مغرفه صغيره معمره بيان تاع الخميره كيميائيه. نروح ندخل بيان لا مارغرين مع الفرينه كيما الغريبيه. ثاني لا فرينه هذيك تاع الميزان ثاني تجي بيان موالفه نديرها ثاني تجيني تري بيان. فوالا كي تشوفوا يعني بزاف لا مارغرين اللي كاين اكثر من فرينه، تقدروا تضيفوا شويه، داكوغ ماشي بزاف، تضيفوا شويه هكا ليسونسيال ما تجيش ثاني لا مارغرين كاع. داكوغ توت فاصون يعني سي دي ميزور اكزاكت. ولا شفتوا يعني بزاف عندها لا مارغرين، زيدوا شويه برك فرينه تجي هكا ببري كيما الغريبيه. ابري هنا نضيفوا كاس تاع الكاوكاو محمص مرحي، خليت له شويه قشورو. داكوغ ما نحيتوش كاع، نحيت مواتي درتو بقشورو مواتي بلا قشور، رحيتهم. تقدروا ديروا زوج كيسان ولا حبيتو تاع الكاوكاو، انايا درت ان فيغ، مي تقدروا ديروا حتى زوج باش يجي بنين اكثر. ندخلوا بيان الكاوكاو هذاك. ابري واش نديرو؟ نروحو نضيفو مغرفه تاع زيت نورمال، مغرفه كبيره تاع زيت باش يكون عنده هذيك القرمشه. هنا نروحو نجمعو لاباط ديالنا. عندنا ماشي نصف كاس، اقل من نصف كاس تاع حليب، كاس تاع السكر نحيو 4 منه ماشي نصف، نزيدو شويه للنصف، سكر عادي، بيضه كامله. نروحو نخلطو كلش اونصومبل، نخلطو الحليب السكر والبيض. الحليب بالك ديرو بزاف ديرو شويه برك، باسكو ابري تحصلوا لو كان يكون بزاف لاباط ديالكم تكون بزاف ليكيد. ابري ولا حسيتو بلي كي مخصوصه لاباط ديالكم تقدروا تزيدوا الماء زهر، ماشي اوبليجي ديروا بزاف حليب لا بروميير فوا، ديروا شويه برك. ودوكا نروح نجمع نضيف الخليط ديالي بشويه، ما نضيفش كلش دانكو، باسكو كاين فرينه ما تشربش الماء، ما تشربش الليكيد، على بريفيرونس تروحوا بالعقل. فوالا ما تعجنوش لاباط ديالكم، دخلوا برك هكا دخلوا برك الحليب هذاك مع البيض.
بيسك هاد الفرينه تشرب بيان، انايا ما نخافش نزيد كلش. فوالا دوكا تشوفوا بليك راني نقدر نفورمي حربوش، مي مازال مخصوصه بيديا، نحس بليك مازال تتكسر بزاف مبسه، الوغ نعاود نضيف كلش باسكو سا ديبون فرينه. تقدروا ديروا كاين فرينه شويه برك ما تشربش، سا ديبون. فوالا راني ضفت كلش، نخلط حتى البا ابسوربي تشرب كلش. لازم لاباط ديالنا نقدروا نفورميو بها براسلي يكون ما يتشققش، داكوغ. زيدوا لها حتى تحصلوا على ان براسلي يكون شباب ما يتكسرش. فوالا ابري نتوما تشوفوا بيديكم. فوالا راهي شربت بيان. ها ريغاردي، لازم تحصلوا على عجينه تكون هكا طريه و ميم طون مبسه. يعني دوكا نروح نوزنهم، نديرهم هكداك 39 40 غرام، يجيو تري بيان، يجيو سوبر بيان. ديروهم هكاك 39 ولا 40 غرام، انا درتهم 39. ابري كي ديروا لي بول هذاك خدموا بيان لا بول هذيك مي كي تروحوا تفورميو البغاسلي. هنا عندي بيضه نخلط بيان، سي با اوبليجي ديروا البياض برك، ديروا بيضه كامله. الكاوكاو ديالي رحيتو حمصتو شويه بقشورو، كاين بلا قشور نزيدو مغرفه السكر ولا زوج، سا ديبون لا كونتيتي باش يجي شويه حلو، باسكو هذا الكاطو ماشي حلوه، يدي نورمال. نروح نفورمي بالغاسلي ديالي. فوالا لازم تخدموا بيان لا بول هذاك باش ما يتكسرش كي تروحوا تفورمي ان بغاسلي. انايا درت عيني ميزاني البغاسلي ديالي. نتوما تقدروا ديروا ان بوشون او ميليو، ولا عندكم دي مول ديروا دي مول كيما حبيتو. فوالا لازم تحصلوا على بغاسلي هكا يجي شويه طري، ماشي فوالا ماشي يتشققيتو. ابري نروحو نشدو ان بانسو، ندير البيض ديالي فوق الكعكه ديالي. يعني راكم تشوفوا ماشي بليجي نهضر، مي معليش نهضر شويه اون سي جامي. ونرمدوه في الكاوكاو. اونتر طون نشعلو الفور ديالنا، اون بريشوف لو فور، نشعلوه 200 درجه. ابري كي نروحو نطيبو الكعك ديالنا نطيبوه 180 170 درجه، نشعلوه بالتحت. ابري كي يتحمر لتحت نشعلوه من الفوق، ولا عندكم الفور يشعل لتحت ولا الفوق سي اونكور ميو. ولازم تخليو شويه ليسباس اونتر الكعكات ديالنا، نخليوه شويه فراغ، اون سي جامي يغونفليو ويتلصقوا، بريفيرونس توجور. هنا كي طاب الكاطو ديالي خلاص درتهم دون دي كيسات، ما حبيتش نعطل عليكم بزاف. هنا عندي دي مارغوريت، يعني ولا حبيتو تشوفوا طريقه تحضير لي مارغوريت تشوفوا في لا فيديو تاع كعك السكر، كعكات الطليه، درت هنا كيفاش درتهم. ابخي نشدو شويه شوكولا ذوبتها في الميكرووند، ونروحو نلصقو لي مارغوريت ديالنا. فوالا يعني لا فينيسيون درتها لكم في الديبي باش على بالي لا بليبار ما يبقاوش حتى لا فين. انايا نحيت 35 حبه. فوالا ان شاء الله عجبتكم هاد لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تستفيدوا بها. توت فاصون نجربوا هذا الكاطو بزاف بنين، سيرتو بالقهوه والحليب، ما تندموش، الي تري تري بون. ان شاء الله نتلاقاو بور دوطخ فيديو ان شاء الله. شكرا.